السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنعمل طريقة النجريسكو بطريقة حلوة جدا وطريقة مميزة. بالشكل ده معانا طبعا. حاطين على الوش جبنة موتزاريلا. نقول بسم الله. طبعا احنا كنا سالقين المكرونة. هنقول لك الخطوات الأساسية اللي احنا بنمشي عليها في عمل النجريسكو. طبعا بنحط نص الكمية من المكرونة. طبعا احنا سالقين المكرونة، بتحطش عليها مية خالص، ما تغسلهاش بمية، دوبك تصفي المية بتاعتها فقط لا غير. حاطين هنا كده نص الكمية اللي موجودة معانا بالشكل ده كده. بعدين اقلبها تقليبه كويسه. احط كمان هنا طبعا كنا عاملين الصوص الفراخ ده معانا، كنا معصجين الفراخ بطريقه حلوه جدا، ويعني مضاعفين الكميه. انا بقولك على الخطوات اللي هنمشي عليها في عمل صينيه النجريسكو، ازاي تعملي بقى، تمشي الخطوات الاساسيه. هجيب بقى حله البشاميل. اجيب هنا يعتبر نص البشاميل بالشكل ده كده. اقلبها تقليبه كويسه جدا، وبعدين اضيفها في قلب الصينيه من تحت خالص كطبقه اولى. يبقى احط نص بقيه الحشو في النص. طبعا انا بعصر كميه علشان خاطر يكون معايا، واعمل بيه حاجات منه كتير، يبقى التعصيجه كلها مره واحده بالشكل ده كده. حسيت ان الفراخ قليله شويه، حطيتها. نجيب بقى نص الكميه التانية الباقي واحطها على الوش. بدل ما حطيتها على الوش، اقول لكم بضحكوا قوي معرفش مين اللي كان بيكلمني، وبدل ما احط الصوص البشاميل عليها يعني حطيت الايه الموتزاريلا عليها. فانا بقول هي المكرونه ناقصها حاجه وانا ما حطيتش حاجه. اتاري نسيت كمان عشان البشاميل ما كانش قدامي على الرخامه فنسيته، وكان حد بيكلمني فما خدتش بالي، فرحت شايله ما يعني ما يمكن انقاذه. وبعدين ابتديت ان انا احط صوص البشاميل عليه بعد ما افتكرت، واقول ليه هي مش ماسكه زي ما كل مره بعملها، اتاريني ناسيه كده. بعد ما شلت شويه من عليها، يبقى انزل كده بصوص البشاميل بالكبشه كده او بالمغرفه، بحيث ان كله يتغلغل كله مع بعضه.
كمل بالشكل ده كده. كده حطيت الكمية الموجودة معانا. طبعا افضل اخبط في الصينية علشان خاطر ايه الصوص ينزل في باقي المكونات ويمسك في الايه في النجريسكو. حطيت بقى عليها جبنة موتزاريلا. نصيحة ما تجيبوش الجبنة الموتزاريلا السايبة، لا هاتوا المغلفة افضل ويكون مصدر موثوق فيه. نحطها في درجة حرارة 180 في الفرن وكده. انتهت معانا صينية النجريسكو. بألف هنا ولكم. متنسوش تدعمونا بلايك واشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.